انت علاه ما حبيتش تجي؟ علاش؟ علاش؟ شوفوا الشباب دوكي هذا. غير دوكي غير شوفوا يجي. هاد الشباب، شوفوا. دوكي غير يجي. شوفوا الحلو. خلاص حبيبي، يلا نام، خلاص نام يا كيفاش نام يا عمري. شكرا تامر، شكرا لكم. نحكي بالجزائري. ايه نحكي بالجزائري، بس هل يفهمونني الفانزات من الدول الاخرى؟ حرام من داك نخلط. جا غار. شوف قلت لك غار، قلت لك غير. مات بالغيره. ها قلت له تعال ما حبش، شاف مرته. ايه. زوجته. اجت جا قول لهم مساء الخير. ساشو. تاشو. سلم عليك. تاشو. يا الله بقلاوة، شكرا. ما بحب اكل بقلاوة، بس شكرا على البقلاوة. هلو، تحياتي إلكم كلياتكم وصحة فطوركم. يلا شو بدنا نعمل؟ نقراو لكم بقالات؟ هما يمدونا الشهر الميلاد تاعهم. اوكي يلا. اليوم جولة كريم، يلا روحوا دعموا كريم، ان شاء الله اليوم يربح يفوز كريم، كل التوفيق لكريم. لحظة، قالوا لي من هاد اوت، شهر اوت. ايه شهر اوت، معناها الشهر الثامن. ايه الثامن. لحظة واحد، راح كلكم راح الشهر الثامن. شفت الزين؟ ايه كل هدول كاع شهور، بس هذا شهر 8. اوكي. عم بيقول البقالة تبع الشهر الثامن شو عم بتقولكم؟ شفت الزين بعيني واش يصبرني عليه، بكيت على سنيني اللي فاتت بلا بيه، الحبيب اللي يبغيني ربي ليا يخليه. فهمتوا؟ يا شهر 8. شهر 12. اوكي 12 هذا هو. قراي هذوك انتي شهر. اوكي يلا. اسمعوا شهر 12 وينكم؟ يلا البقالة الكم، بقالة. اصلك وما ينفع تغيير الصح، مولات النية الصافية عليها ربي يفتح، عليها ربي يفتح. اطوال ولا تطول ولا تقصر، تجيبها السعد ويربح، يجيك السعد ويربح. انه دائما اللي عنده نية منيحة وزينة الله دائما يستر عليه، وبعدين مهما يعاني ومهما تكون مدة طويلة الا ما يجي يوم وراح ينتصر والله يفرج عليه. هذه هي. جوان قالوا لي، جوان معناها شهر 6. جوان 5. لا لا جون مي جوان. هاولي. ايوا هذاك هو. alors شنو هذا؟ الدالية. الدالية دالات والدل العنقود، خلي القمر ينكشف والسحاب، خلي القمر ينكشف والسحاب يدوب، وخلي للا تنسى تنال المرغوب. هذه شهر جوان. وشنو ثاني؟ مش ارقام، ما تكتبوش ارقام، شهور. اكتبوا الشهر جماعه، الشهر. فيهم هادو يكتبوا الارقام. ماي، شهر ماي، جانفي فيفري مارس هذا هو ماي. ايه يا مش البير بيرك وما ساشو ساشو خام. البير بيرك وما يشرب منه غيرك، اللي يبغيك واللي يعرف قيمتك هو اللي يديك. برافو. ماي. فهمتوا؟ اللي يعرف قيمتك هو اللي يديك، هو اللي يتزوج بك. وهلا زيدوا جانفي شهري هو الاول. يا يما شهر شوشو. يما ديري لي شنو هذه؟ تويقه. تويقه اه في وسط الحديقه باش نشوف زهري كي تجيبوا ذيك الوريقه. شهر جونفي هذا. هادي على الزهر، يا يما يا يما يا يما. شكرا، thank you، شكرا لولو. خبرنا اي شهر انت او انت. Thank you لولو. سبتمبر، شوفي. سبتمبر. Janvier، février، mars، avril، mai، juin، juillet، août، septembre. هاوليك سبتمبر. لا لا، راكي غلطة، سبتمبر قريب تخلص العام. هذاك ديسمبر، ايوه، هذاك هو. هذا هو. سبحان الله، سبتمبر. مع ايه، قرايها انت. اقراي اقراي. لا لا. اقراي شهري هذا، اقراي. اه، شهرها، لحظة، ركزوا معايا، يلا. لي كلكم اللي انخلقتوا بسبتمبر، سبتمبر، اسمعوا. شهر 9. شهر 9 هذا ياك. مع الشمس الصبيحة عيني شافت لبعيد، فارس فارس من ثنية جاني نهار العيد. طلبت ربي يحن عليا وحقق لي حلمي الوحيد يا رب. يا رب. امين. يلا، وش زيدوا. كاين؟ مارس، واحد، زوج، ثلاثة، okay. مارس هاوليك، لا. هذا oui. هو. oui. هذا oui. هو. Oui، راني نغلط، ما فهمتش وش بيني. تلف لها الحساب، رمضان غلبها وكفطرنا خلاص. فاطرين، okay. إيه شو؟ لو كان السعود نتغرس بالعود، نغرس 100 عود في الوطية. لو كان السعود بيدك يا محبوب، يا سقام السعود، سقم لي سعدي. امين. آمين يا سقم ربي. سعد الكل. امين. شكون تاني؟ ما فهمتش. الشهر الثاني، okay. طلعت للغابة صبت الضرو يابس، قلت له يا در يا درو، القمر يمشي ولا حابس؟ قال لي مفرش الزربية وحذاه طاوس. الله الله. فهمتوا؟ مفرش الزربية، يعني البساط. شكون؟ طابس. شكون قال لك نوفمبر؟ هاوليك نوفمبر. آه. يا شهر نوفمبر، وش راه جايك؟ عيني في عين الحبيب وفمي حاشم، انا تمنيت الحنة ومعاه ان شاء الله يدير لي الخاتم. امين. شهر نوفمبر. شكون نوفمبر؟ وجدوا رواحكم. راح خلاص. تتزوجوا. او يقول لكم هكذا، الله اعلم، بقالة بس. بقالة بقالة. مو صح. رمضان. اي شهر؟ اكتوبر. نوفمبر، اكتوبر قدامه. لحظة، نوفمبر ولا اكتوبر؟ اكتوبر. اكتوبر. كنت كل وردة المدبالة، جا حبيبي وغير الحالة. يا خويا الحب راه كواني والدواه راه شفاني. الله الله الله. انتوما الله. هذا الشهر راكو في حالة، الله يستر، الله يجيب الشفاء. ماي ماي، لا، ماي خلاص قريناه. قريناه ماي. شهر آخر، أفغيل. جويلية. أفغيل. افريل. هذه كتير حلوة. يلا، شهر افريل. يلا. وجدوا لي رواحكم. شكرا رايان، thank you. الناس تنده بالرجال والوالي، وانا ننده بربي العالي. سبحانه. سبحان. كلياتنا ننده برب العالي. Alors وشنو؟ جوان، قرينا جوان. لحظة. Juillet وقيلا اللي ما قريناش. شهر جويليا، ها مكتبولي جويليا. جويليا. سمعناكم سمعناكم، حسينا بيكم، غير ما كان لها تبداو. يا اما دوك يبداو جماعة جويليا يدوروا علينا. سمعوا مليح. دارنا علات وشمسنا ضوات، والطفلة اللي نحبها راهي جات، وهي لالة البنات. الله الله على جويليا، الله الله. قويات جويليا. اوت، قرينا اوت ياك؟ قرينا شهر اوت، شهر الثامن. لا لا لا. آه. ما قريناش اوت وقيله. روحي عاودي هو. معليش، شهر اوت. شفت الزين بعيني، واش يصبرني عليه؟ أبكيت على سنيني اللي فاتت بلا بيه، الحبيب اللي يبغيني ربي ليا يخليه. Oui. خلاص قرينا لكم وشنو؟ ربي نروحوا يخليكم لواحد اخرين. أحبائكم. شكون مازال ما قرينا لهمش؟ يا خيتي الكيت دي. Thank you ميني ماوس، شكرا. شكون؟ يلا زيدوا لي شكون. شكون نسينا؟ Bon. ديسمبر مارس ما درناش. قرينا، non؟ Février. Février si قرينا. ديسمبر ما قريناش، ديسمبر الاخير. لحظة، ديسمبر ما قريناش، صح. Okay، شهر ديسمبر تقرايهم؟ والله. يلا، 12، شهر 12. 12، سمعوا: روح يا طير وصل سلامي للزينة فوراق تشينا، وقلها ما زالك في قلبي ديما. وراق تشينا هما وراق البرتقال. البرتقال. تشينا، نحن نقولوا البرتقال تشينا. Okay، مش نديرو تاني؟ وهلا راح نقرا هادي، ما على بالناش parce que خلاص الشهور. وشنو هادي؟ ولا نعاودو؟ روحي زيدي شوفي. Okay، هذه سمعوها، هذه اللي كانوا out ما دخلوش، هذا وين انضموا لل live. راح نقرا لكم بقاله ونتمناها نتمناها لكم. جايز على باب دارنا لابس تلمساني، قلت له يا شيخ بالك تنساني، قال لي والله ما ننساك ونصيبك على ربي جاه وسلطاني. الله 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 الله، الزين. فوازير. الزين الغالي. الفوازير، ايش رايكم ندير لكم فوازير؟ عجبتكم؟ لحظه، هك. هذه لمن؟ والله لمن ما نعرف. ننويوها؟ ننويوها احبابنا. بخرتك بالجاوي وحطيتك في قصر عالي، يا حمامة طيري للعالي وجيبي لي اخبار على حبيبي الغالي. ان شاء الله هاكو قاعد تحبوا يتسمى انتم واحد ما راهو يحب، كلكم عم تحبوا هيك. يلا، مش نقرا؟ مش نعاود نقرا سبتمبر؟ يا خوتي، نعاود. كينج، يلا نقرا بقالة لكينج على الاسد اللي بعث لنا. ايوه، بقالة الكينج. ما بعرف شو هو شهرك اخي ولا اختي، مين كينج؟ هاي بنت ولا رجال؟ شكرا كثير، بس انت كمان لازم نقراو لك البقالة. بقالة. يلا نختار. هذه بقالة. شوفي. ها هذه تضحك. روح. يا ناس الملاح مدولي بنتكم والا نطيح نموت، بنتنا شرطها غالي ومقامها عالي، شكرا هالي ولا نشتكي بيكم لرب العالي. هذه للكينج. هذه للكينج. ومين هلا اجت عم لولو؟ لولو، ايه. لولو، هلا للولو.